Salam alaikum, d'abord ندخل chapitre اخرى ديال la jonction PN. اذا premièrement الفيديو الاول في هذا الشابيتر غنشوفوا jonction PN en polarisé, c'est-à-dire كناخذ un semi-conducteur de type N. كيف قلنا un semi-conducteur de type N تيكونوا فيه des électrons libres وكيكونوا فيه quelques trous اللي هما تيكونوا قلال، ما تيكونوش بزاف ديال لي trous مي تيكونوا قلال. هاد لي trous qui conduit à la température. كيف قلنا ان لا ترفعت لا température يمكن يدوزوا les électrons من la couche de valence la couche de conduction وتيخليهم وراهم دي trous. دونك هذا هو السبب ديال الكرياسيون ديال لي trous هنايا. دونك semi-conducteurs de type N les électrons ont les porteurs de charge majoritaires. يعني تيكونوا عندنا les électrons هما les charges اللي كتار هما les porteurs de charge majoritaires. mais بالنسبة لي trous تيكونوا عندنا quelques trous dus à la température. donc les trous ou les charges minoritaires en général dus à la température. À la température, فاش كندير élévation ديال la température كواحد لو باساج ديال les électrons de couche de valence à couche de conduction وهذا هو اللي كيدير الكرياسيون ديال لي trous. بالنسبه للسيميكوندكتور دو تيب بي تيكونوا لي trous ont les charges majoritaires. donc هنا كنكونوا دوبينا ب un atome اللي هي trivalent وهنا دوبينا ب un atome اللي هي pentavalent. وتيكونوا les électrons ont les porteurs de charge minoritaires واللي تيكون السبب ديالهم هما la température. voilà. donc لو كيستيون هو شنو كيوقع من كان يعني كندير واحد لا جونكسيون سيتادير كنلصق بي un semi-conducteur de type P حدا واحد لو semi-conductor de type N. دونك مادام هنا عندنا لي زيليكترون كتار هنا عندنا لي ترو كتار. دونك كيكون عندنا واحد لو ديبلاسمون ديال لي زيليكترون vers لي ترو باش يعمروا البلايص. ما يمكنش حيت هنا هاد لابارتي عندنا عامره بلي شارج وهنا خاويه. اذا تيكون عندنا واحد الديبلاسمون ديال لي زيليكترون في لابارتي فين كاينه فين خاويه يعني ما كاينش لي زيليكترون. اذا تكون عندنا واحد الكرياسيون ديال دي ترو كيوليو هنا دي ترو وهنا كيوليو دي زيليكترون ليبر. دونك بالنسبه ل première constatation يمكن نلاحظوا ان هذا الموفمون دي زيليكترون vers les trous va créer un courant. دونك كنعرفوا ان شنو هو الكورون. الكورون هو الموفمون ديال لي زيليكترون. دونك الموفمون بالاخص الموفمون ديال لي شارج ماجوريتير. mouvement des électrons vers les trous va créer un courant appelé courant de diffusion. وكيف مادام كيف قلت لكم ان هذا الديبلاسمون كي ديال لي زيليكترون vers les trous qui créent des trous هنا في البلاصه دي في هاد البلاصه و le déplacement ديال les électrons vers هاد البلاصه كي كرينا دي شارج لي هما نيجاتيف. دونك هاد الموفمون هذا كي كرينا واحد لا زون كتسمى لا زون دو ديبلوسيون بحيث ان هنايا كيولي في لابارتي هنا كان عندنا هذا هو بي وهنا ان. في لابارتي ديال بي كتكري لنا واحد لا شارج نيجاتيف وفي لابارتي ديال ان كتكري لنا واحد لا شارج بوزيتيف. هاد لا زون اللي فيها النيجاتيف والبوزيتيف كتسمى لنا لا زون دو ديبلوسيون. ومادام هنا عندنا اون شارج بوزيتيف وهنا اون شارج نيجاتيف دونك il existe un champ électrique E. هذا تلف. دونك هنا سمحوا لي دونك كاين هنا واحد لو شون الكتريك كيتسمى انتيريور. مادام عندنا واحد لو شون الكتريك دونك عندنا واحد لو بوتونسييل. هاد لو بوتونسييل اللي كاين في لا زون دو ديبلوسيون كيتسمى لو بوتونسييل. لو بوتونسييل كريي اي ابولي لا باريير دو بوتونسييل كيتسمى لو بوتونسييل دو باريير ولا لا باريير دو بوتونسييل. pourquoi on l'appelle la barrière de potentiel. دونك فاش كيتكري لنا هنا واحد لو بوتونسييل دونك هنا عندنا شارج بوزيتيف وهنا عندنا شارج نيجاتيف. دونك هاد لا شارج بوزيتيف كتمنع لي زوطخ شارج بوزيتيف باش يديبلاصاو لهاد لا بارتي ولا بالاحرى
نفس الشيء كتمنع لي شارج بوزيتيف باش يديبلاصا هنا، وهاد لا شارج نيجاتيف، هاد لا شارج نيجاتيف كتمنع لي شارج نيجاتيف اللي كاينين هنا باش يديبلاصاو لهاد لا بارتي هادي، وبالتالي كيتسمى لو بوتونسييل دو بارير ولا لا بارير دو بوتونسييل، يعني كيلعب الدور ديال ان بارير، يعني ما كيمنع هاد لي زيليكترون انهم يديبلاصاو هنا وهاد لي ترو انهم يديبلاصاو لهنا. هذا هو السبب علاش تسمات لا بارير دو بوتونسييل. بقاتنا اخر حاجه اللي يمكن نتكلموا عليها هي الموفمون ديال لي شارج مينوريتير. دونك لي شارج مينوريتير حتى هما غادي يتحركوا، وهذا الموفمون ديالهم غتكري لنا واحد لو كورون اللي هو صغير بزاف، تري بوتي، باسكو لي شارج مينوريتير هما قلال بزاف. ميرسي بور فوتر اتونسيون.